والشمس وضحيها والقمر إذا والتين والزيتون وطور سينين وهذا الأمين والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد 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 الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك ذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم والتين بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى الله الله وللآخرة خير لك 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 من الأولى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى الله الله ألم يجدك يتيما
ووجدك ضالا فهدى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما